يا صباح الفل. شتاء يعني بليلة، والشتاء بيحب البليلة، وانا بحبكم وبموت فيكم. وعايزة اقول لكم انها بتتاكل سخنة ومولعة، والجو بيكون ساقعة كده، بتبقى جميلة جدا جدا. عايزة اقول لكم ان انا بحبها قوي قوي، وجايبها لكم النهاردة بطريقة سهلة وجميلة جدا. ويلا بينا نشوف المقادير بتاعتنا عبارة عن ايه. بس في الاول نسمي الله ونصلي على رسول الله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. وتعالوا بقى نشوف الفيديو القمر بتاعنا النهاردة هنعمل فيه ايه. اول حاجة هتجيب البليلة بتاعتك. عندي هنا كيلو من البليلة او كيلو من غلة البليلة. انا جبت البليلة بتاعتي كده ونقيتها كويس جدا جدا، لو فيها طوبة او زلط او اي حاجة نقيتها معايا كويس علشان تبقى كده نضيفة معايا. وبعد كده هتاخد البليلة بتاعتك تغسليها كويس قوي قوي، وبعدين تصفيها وارجعي اغسليها تاني. وبعد كده هسيب الغلة بتاعتي منقوعة من 12 ل 18 ساعة. واهم حاجة تكون المية مغطية القمح بتاعي. وكده خلاص القمح اتنقع معانا اهو. شايفين شكل القمح بعد ما اتنقع معانا؟ تحس كده ان الغلة بتاعتنا كده انها نفشت كده وتضاعف حجمها كده شوية بالشكل ده زي ما انتم شايفين. وبعد كده هرفع الغلة بتاعتي على النار. هرفعها على نار متوسطة، وطبعا مش هغطي الحلة عشان الغلة متفرش معانا. وهسيب الغلة بتاعتي لحد لما تستوي معايا خالص. ولازم اخلي بالي وانا بسوي البليلة ان الغلة بتاعتي تكون متغطية كده بالمية، والمية تكون زيادة. ولو المية قلت هزودها كده بمية سخنة. ما شاء الله الغلة بتاعتنا قربت ان هي تستوي معايا اهي. ابتدت تقلب اهي. وكده خلاص الغلة استوت معانا بقى ما شاء الله، بقت بليلة. قعدت معايا على النار من ساعة لساعة ونص، وده طبعا على حسب درجة السوى اللي احنا عايزينها. الغلة استوت معايا خالص بالشكل ده زي ما انتم شايفين. الغلة اتشققت، وهو ده السوى المظبوط اللي احنا عايزينه. ونيجي بقى للتركة المهمة قوي قوي، ان فيه ناس بتصفي البليلة كده من المية بتاعتها وبتبدأ ان هي تحطها في اللبن. لا، احنا مش هنصفيها خالص، احنا هنحطها بميتها. لان اولا المية بتاعتها فيها جميع العناصر الغذائية اللي فيها. ثانيا ان هي دي اللي هتخلي البليلة قوامها كريمي اكتر. هاخد بقى البليلة وهنزلها في اللبن، وعلى نار متوسطة كده هسيبها تاخد راحتها في الغليان، وعلشان الغلة بتاعتي تتشرب كمان من اللبن. والتركة دي مهمة جدا جدا قبل ما نضيف كل الإضافات بتاعتنا على النار هادية. وأول ما البليلة تاخد غلوة واحدة بس هنزل عليها ببقية المكونات بتاعتنا. عندي هنا معلقتين كبار من الكريم شانتيه، والكريم شانتيه بيخلي البليلة بتاعتنا كريمية أكتر. وبعد كده هنزل عليها بكوباية من السكر. وزي ما انتوا عارفين طبعا زي ما بقول لكم كده على طول السكر على حسب الرغبة، حابين تزودهم او حابين تنقصهم زي ما تحبوا خالص. وعندي هنا كمان معلقة كبيرة من السمنة البلدي. وطبعا السمنة البلدي بتعلي طعم البليلة معانا. وهنزل عليها كمان بباكت من الفانيليا، سواء بقى فانيليا بودر او حتى فانيليا سايلة الموجود عندك حطيه. وعندي هنا كمان ربع كوباية من المية. هنزل عليها بمعلقة كبيرة ممسوحة من النشا، وهدوبها كويس جدا بالشكل ده. وبعد كده هنزل بيها على البليلة. وعلى فكرة الحركة دي بتدي طعم كريمي قوي للبليلة بتاعتنا. واللي ما بيحبش الطعم الكريمي للبليلة اللي هو قريب كده من المهلبية، مفيش مشاكل خالص خالص، ما يضيفش النشا. بس دي بصراحة أفضل قوام للبليلة علشان تكون متماسكة وما تكونش صيصة معانا. وكده البليلة خلصت خلاص. هسيبها كده على النار حوالي 5 دقايق بس. وكده خلاص خلصت معانا. وبكده تكون جاهزة معانا للتقديم. بس اتأكد الأول إن النشا تتقل معايا كده. وبعد 5 دقايق ما شاء الله تقلت معايا اهي بالشكل ده زي ما انتم شايفين. السمنة مع النشا مع الكريم شانتي واللبن والبليلة، هو ده القوام الممتاز للبليلة بتاعتنا الصح.
وكده خلاص البليلة خلصت معايا وجاهزة للتقديم. هطفي بقى عليها النار وهجيب الأطباق بتاعتي وهبتدي إن أنا أغرفها، وهنزل بالبليلة وأملى الأطباق بالشكل ده. طبق البليلة الخطير وبألف هنا وشفا. طبعا ممكن تقدموها سادة أو تحط لها كده شوية مكسرات. عندي هنا شوية مكسرات فول سوداني وجوز هند كده، هحطهم كده على وش البليلة، بيخلوا طعم البليلة كده في حتة تانية كده خالص. وممكن طبعا تحلوها بالعسل أو تسيبوها سادة زي ما تحبوا. أكتر حاجة بتدفي في الشتا هي البليلة. هتسلقوا البليلة وتاخدي على قدك انت وولادك، واللي يفض منك حطيه في كيس كده من أكياس التلاجة، وطلعيه في أي وقت انت حابة ان انت تطلعيه، وتعمليه بالمقادير اللي احنا عملناها كده النهاردة وشوية مكسراته بألف هنا على قلبك يا ست الكل. وانا كده خلاص خلصت وصف النهارده. يا رب يا رب وصف النهارده يكون عجبكم، وتكونوا استفدتوا مني ولو بمعلومة بسيطة. واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.